L'équipe nationale ان شاء الله الله ندينا الحق في ثلاثة فينا يا ربي ان شاء الله. واش قلنا كاع كذب، l'essentiel يشرفونا في المجموعة بشكل عام الأفضل اللي خذيناها الكأس أمم إفريقيا. يبدو بأننا في عصر لدينا فيه الكثير، في وقت لدينا فيه الكثير من الأسماء المميزة، صح؟ شوف، نوليو للتشكيله في حد ذاتها. على بالك باللي c'est vrai que نخير المدرب، وحنا رانا هنا نديروا قراءات يا حكيم. Est-ce que نقدر نحي ونجيب ولا كريم يقدر ينحي ويجيب؟ انا نديروا قراءات تقدر تكون خاطئه. الارضية الميدان ونهار المقابلات يكذبونا ولا حنا اللي نسعاو الحق. ان شاء الله يكذبونا parce que هذا c'est l'équipe nationale. ان شاء الله الله ندينا الحق في ثلاثة فينا يا ربي ان شاء الله. واش قلنا كاع كذب، l'essentiel يشرفونا في. قلت لك on a dépassé تاع la liste parce que la liste كي تولي اللور. انا j'aurais aimé par exemple، والله غنقولها من قلبي، parce que هادو اعداء النجاح اللي راهم يردوا البطولة تاعنا بطوله ما عندهاش لاعبين. هذا حرام حرام. انا toujours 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 نديفوندي joueurs locaux. انا كي نشوف واحد كيما عباده، خلينا درك ما داوش la Coupe d'Afrique، انا نشوف كيفاش ما شافوش. يستاهل. واش راكم ديروا entre les stages FIFA؟ نهار كان بالماضي il est à jour. Tellement à jour، جاب 17 لاعب en 5 ans، جاب 17 binationaux وعطى الفرصة للاعبين المحليين. انا كي سقساو بيتكوفيتش قال لهم انا je peux pas prévoir le futur، ما دارتوش في 55، je peux pas. كيفاش ما tu peux pas؟ Ça veut dire انت يا اخي داروا contrat obligé تقعد 3 semaines sur un mois في الجزائر. يا اخي كانوا ينتقدوا بالماضي علاش ما يقعدش في الجزائر، علاش ما يسقيش الحشيش، علاش ما يروحش les stades. مصطفى لماذا؟ لا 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 لا، ندير مقارنات. دائما لا لا، ندير مقارنات بين هذه الجزئية ودائما تعاود ترجعني على الماضي. انت في كاس امم افريقيا انطلقت اليوم، لماذا تعاود ترجعنا لهذه الاغنية دائما اللي بدات صامته في كل مرة مصطفى؟ قسما عظما. في كل مرة مصطفى، مانيش عارف علاش. يحبس درك خلاص. قسما عظما حكيم، قسما عظما، غير وليد بلادي غير نديفوندي. OK، انا اتفق معك. وطني. اسمع، شفت حوايج ملاح نقولهم. سقسيني على les défauts تاع بالماضي نريبوندي لك. مصطفى نسقسيك على حوايج ملاح. نحن في فترة أخرى. معليش، أشرف سابقة. إيه، باش نوري لك أشرف عبادة. أشرف عبادة normalement اليوم رجلانا problème. شكون اللي meilleur joueur في la كريم، تفضل تفضل. اشرف عباده اليوم كريم tu vas pas me contredire مع الشيخ، il nous aurait réglé un problème ف l'axe parce que صحيح. Parce que تقدر تلعب مع les des matchs difficiles، تقدر تلعب deux stoppeurs. وبيتكوفيتش est-ce que على بالو بهذا الشيء ولا لا؟ لا، est-ce que قالوا له بلي هذا c'est un bon joueur؟ Donc c'est pour ça غيرني الحال. وانا بالمناسبة ما لازمش يقولوا له، لازم les matchs هادو نشوفوهم. بالمناسبه انا فرحت حاجه، ما راحش la Coupe d'Afrique يا خويا، يعطيهم الصحة ناس توغرت ووالي توغرت السيد عثمان عبد العزيز اللي كرموه اليوم، كرموه تشجيعا باش ما يهبطلوش ال moral، تشجيعا. ان شاء الله la prochaine CAN يكون. Mais هذه تاع بالماضي ما تقول اسمع. طيب، ولكن هذه تاع بالماضي ندير مقارنات. يا مصطفى في مليح. كل مرة تخرج. اسمع، انا ندير مقارنات مع بطل افريقيا. نعم يا بطل افريقيا. انت تحكي لي على فترة 2019، نحن في 2025. ان شاء الله نكونوا كيما في خلينا في هذه 2019. الجزئية. ان شاء الله نوليو النور. لماذا دائما؟ ان شاء الله نوليو النور parce que القدام ماشي مليح، ان شاء الله نولي النور. يا مصطفى نحن نتحدث عن المستقبل.